فضيلة الشيخ، عندي سؤال آخر. نلاحظ أن قائد الجيش الباكستاني المشير عاصم منير يقوم حاليا بزيارة هامة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذه الزيارة بدعوة من الجانب الأمريكي. ونلاحظ أن جانب غير مألوف في هذه الزيارة، وهو طلب الرئيس الأمريكي دونالد ترامب اللقاء بالمشير عاصم منير على مأدبة غداء في واشنطن. لا يخفى أن هذا التطور يأتي بعد أن أدت باكستان دور إيجابي في إنقاذ منطقة جنوب آسيا من الاندلاع في حرب نووية بسبب التصرفات الاستفزازية من جانب الهند في شهر مايو الماضي. لكن باكستان بقيادة المشير عاصم منير أدارت الحرب بشكل إيجابي وسلمي وأنهتها. ولا يخفى أن هناك دور للرئيس الأمريكي في بذل الوساطة، وباكستان تجاوبت مع هذه الوساطة بشكل إيجابي. كيف ترون أهمية هذه الزيارة وهذا اللقاء للمشير عاصم منير مع الرئيس دونالد ترامب؟ الحمد لله. أولا نحن نشكر الله تبارك وتعالى، هو عطيت لنا فتح المبين ضد المجرم الكبير إرهابي الأكبر مودي وجيش الهند. بحمد الله تبارك وتعالى قائد الجيش الباكستان مشير حافظ عاصم منير حافظ القرآن، رجل في قلبه قرآن وهو لا يخاف إلا من الله. فهذا الزيارة هو الفاتح، ولازم لما هو فاتح والبطل الذي الحمد لله فاز بفضل الله تبارك وتعالى على عدوه، فلازم له حق هو يذهب في العالم ويقول ماذا أنا أريد. السيد حافظ عاصم منير وضح إلى الدنيا وقال للدنيا نحن نريد أمن واستقرار في المنطقة، وإن شاء الله أنا أقول إن شاء الله بفضل الله بإذن الله تبارك وتعالى اللقاء بين السيد حافظ عاصم منير ورئيس الأمريكي لقاء فيه كل المسائل والمشاكل الذي مع الأمة. إن شاء الله أنتم تنظرون هو يكلم على هذا الموضوع، قضية الفلسطين، قضية الكشمير، قضية الذي بين الهند والباكستان، وقضية الذي حرب بين الإسرائيل والإيران. السيد حافظ عاصم منير زار أول زيارة بعد القائد الجيش الباكستاني إلى أمريكا، وهو وضح للأمريكان لقيادة الأمريكي قضية الفلسطين وقضية الكشمير. لنا نجاح كبير، العالم قال لنا الدنيا نسيت كشمير. بحمد الله الآن على كل مكان، حتى رئيس الأمريكي ذكر 13 مرات بنسبة الكشمير. أنتم تنظر هذه اللقاء وهذه الذي زيارته إلى أمريكا فيه نجاح كبير لأهل الإسلام، لأهل الباكستان، لأهل فلسطين، لأهل الكشمير، وإن شاء الله بإذن الله فيه كمان نتيجة لوقف الحرب بين الإسرائيل وبين الإيران. وإن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى نحن ندعو من الله نجاح هذه الزيارة وهذه اللقاء، وإن شاء الله يأتي فيه خير من الله خير إن شاء الله. فضيلة